الله يسعد لي اوقاتكم، تحية مني انا الشيف شامي للجميع. طبعا هلا طلعت بمقابله مع طلبني السيد الوزير وتقابلت معه دكتور الخير ويعطيه العافية. لبى النداء من ثاني يوم انا نزلت فيه هذا الفيديو. طبعا عملنا اجتماع كثير جميل مع المستشارين وقدمت لهم كل الاقتراحات والبنود اللي بتخص هذا المجال، مجال السياحة بشكل عام بسوريا. ووعدوني ان شاء الله انه ينزلوا قرارات جديدة، واستلموا مني المقترحات واستلموا مني البنود بكل صدر رحب، مشكورين. طبعا بتمنى ان شاء الله هاي الاقتراحات اللي قدمتها وهي البنود لتضمن حق العمل والعمال الموجودين بكافة قطاع السياحة تتنفذ عما قريب مثل ما وعدني، وإن شاء الله بهاليومين رح ينزل قرارات جديدة بهذا الخصوص، وفي قرارات جديدة كمان رح تنزل بعد فترة تضمن حق العامل عن صاحب المنشأة، خاصة المنشآت السياحية. مشكورين وزارة السياحة على الاستجابة السريعة، وإن شاء الله القادم أفضل. وأي حدا عنده أي اقتراح بيفيد البلد بتمنى يتواصل معي أو يتواصل مع الوزارة يقدم اقتراحاته. ونحن بالاول والاخر بيهمنا انه تكون بلدنا على اعلى مستوى، وكل واحد بيقدر يقدم شيء لهالبلد من موقعه، ما يبخل على سوريا. تحية مني انا الشيف شامل للجميع، وبشوفكم ان شاء الله على خير والقادم افضل. سلام.